زياد انت بتعرف قديش انا بحبك ما؟ انت ما بتعرفي قديش انا بحبك. بتعرفي ليش بحبك؟ لأنه جواتك طفل يلي ما بيعرفك منيح بفكرك انك اقوى مرة بالعالم كله، بس يلي بيعرفك بيعرفك من قلبك يا قلبي. خلي لي قلبك شو بحبك. زياد انا بدي خبرك شي. ما تخبريني شي انت، خليني انا خبرك. مين بده يكون؟ شي ثقيل كتير بهالوقت هلا. رح شوف مين. عامر؟ يا اهلين يا اهلين، تفضل تفضل. كيفك زياد؟ كيفك؟ يا هلا يا هلا. اهلين عامر. اهلين حبيبتي، كيفك؟ الحمد لله منيحة. شامم ريحة طبخة، بس الظاهر طبخة مرتبة كتير. ايه، أنا وزياد عنا يوم بالأسبوع مخصصينه بس حتى نطبخ فيه. والله؟ يعني أنت بالأسبوع بتطبخ يوم واحد وباقي الأسبوع مقضية على الطاقة الشمسية يعني؟ لا بس باقي الأسبوع البنت بتطبخ. صحي، وينها تالين؟ ليش ما اجت معك؟ ضلت بالبيت، تعبانة شوي ومو حابة تروح لمحل. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.